نورة امرأة في منتصف الثلاثينيات، متزوجة منذ سنوات من ياسر، رجل طيب لكنه مشغول دائما بعمله. كانت حياتهما مستقرة لكنها خالية من الدفء الذي اعتادت عليه في بداية زواجهما. أصبح كل شيء بينهما روتينيا، لا حديث سوى عن الفواتير والأطفال والتزامات الحياة. في إحدى الليالي وبينما كانت تتصفح فيسبوك، ظهرت لها رسالة من حساب مجهول يحمل اسم آدم. لم تعره اهتماما في البداية، لكنها بعد تردد قررت فتحها. كانت رسالة بسيطة، مجرد مجاملة عابرة، لكنها لسبب ما لمست شيئا بداخلها. لم ترد فورا، لكنها عادت لقراءة الرسالة أكثر من مرة، ثم قررت أن تجيب بجملة قصيرة. شيئا فشيئا تحولت الرسائل إلى حديث يومي، ثم إلى نقاشات عميقة عن الحياة، الأحلام واللحظات الضائعة. شعرت نورة أن هناك من يستمع إليها، يفهمها، يهتم بتفاصيل يومها، يسألها عن شعورها عندما تستيقظ وعما تحبه وما تكرهه. كانت كلمات آدم لها كضوء في عتمة أيامها الباردة. لم يكن الأمر حبا في البداية، بل مجرد صداقة افتراضية، لكنها بدأت تشعر بشيء مختلف، إحساس جعلها تنتظر رسائله بفارغ الصبر. كانت تضحك عندما تقرأ كلماته، وتخبئ هاتفها عندما يقترب زوجها، وكأنها تخشى أن يكتشف هذا السر الصغير الذي يمنحها سعادة لحظية. وذات يوم أرسل لها آدم رسالة غيرت كل شيء. متى نلتقي؟ ترددت نورة كثيرا، شعرت بالخوف والتوتر، لكنها كانت تشعر أيضا برغبة قوية في رؤيته. بعد تفكير طويل وافقت على اللقاء في مقهى هادئ بعيد عن الأعين. جلست أمام المرآة تتأمل نفسها، هل ما زالت جميلة كما يراها آدم؟ وضعت لمسات خفيفة من المكياج، وارتدت ثوبا لم ترتديه منذ زمن. شعرت بنبضات قلبها تتسارع، وكأنها تعيش لحظة مراهقة متأخرة. لكن قبل أن تغادر، دخل ياسر فجأة إلى الغرفة. لمح هاتفها وكان مفتوحا على رسائل آدم. أمسكه ببطء، قرأ آخر رسالة بصمت، ثم نظر إليها بعينين تحملان كل معاني الخذلان. كنت ستذهبين إليه، أليس كذلك؟ قالها بصوت خافت، لكنه كان يحمل كل معاني الألم. تجمدت نورة في مكانها، حاولت التحدث، حاولت أن تبرر، أن تقول أي شيء، لكن الكلمات خانتها. لم يكن هناك شيء يقال، فالصمت كان أقوى من أي تبرير. وضع ياسر الهاتف جانبا، لم يصرخ، لم يغضب، فقط أخذ مفاتيحه وخرج دون أن يقول كلمة أخرى. جلست نورة على الكرسي، نظرت إلى صورتها مع ياسر المعلقة على الحائط. تذكرت كيف كانت حياتهما في البداية، كيف كان يحبها بجنون، كيف كانت تضحك معه في الليالي الباردة، وكيف تحولت الأيام إلى روتين قاتل سرق منهما كل شيء. في تلك اللحظة أدركت أنها كادت تخسر زوجها، بيتها، واستقرارها من أجل وهم. لم يكن آدم سوى صورة زائفة، اهتمام لحظي لم يكن ليبنى عليه شيء حقيقي. مسحت كل رسائل آدم وحضرت حسابه، ثم جلست تبكي بحرقة. لم تكن تبكي بسبب الخوف من فقدان زوجها، بل لأنها أدركت كم كانت مخطئة، وكم كانت قريبة من تدمير حياتها بيديها. في صباح اليوم التالي قررت مواجهة ياسر، أن تعترف بكل شيء، أن تطلب فرصة أخيرة لإصلاح من كسر بينهما. وعندما نظر إليها لم يكن في عينيه غضب، بل حزن عميق، خذلان لم تكن تتخيل أنه سيشعر به بسببها. أنا آسفة، قالتها بصوت مرتجف، لم أكن أبحث عن شخص آخر، كنت فقط أبحث عن شيء افتقدته معك. لم يرد، لكنه جلس أمامها للمرة الأولى منذ سنوات، جلس ليستمع، ومن هناك بدأ الحديث، بدأ الإصلاح، بدأ الحب يعود من جديد. الحكمة: الخيانة لا تبدأ بالفعل، بل تبدأ عندما نسمح لقلوبنا بالابتعاد عن من نحب. لا تبحث عن الحب خارج بيتك، بل ابحث عن الطرق لإعادته داخله. وأيضا هذه القصة تحمل رسالة قوية: الخيانة تبدأ بالرسائل الصغيرة والكلمات التي نعتقد أنها بريئة، لكنها قد تدمر حياة كاملة. الحل ليس في البحث عن الاهتمام خارج العلاقة، بل في إعادة إشعال الحب داخلها.